طبعا السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ هذا الفيديو دليل والاثبات من كنت نلعب بالسيزونات الثانية، كنا اقدم لواعيب، من كنا ننزل بالحاويات، كنا ننزل ببوشنكي، كنا ننزل بالمطار، كنا احنا جلادين ارنجول. واتمنى من العالم ان نشوف الفيديو احنا من كنا نلعب، شوف سكناتنا البسيطة وشوف لعبنا البسيط، وكنا متواضعين باللعبة دائما. واتمنى ترجع ايامنا وذكرياتنا كنا نلعب بيها بال season الثاني وال season الثالث والرابع على اخرته. هسه احنا طاقين علينا مواليد 2006 و2007، هاي الجهال جاي تطلبنا رومات من تالي وقت. عمنا وين احنا وانتم وين؟ احنا لواعيب قدماء، لواعيب احنا محترفين، كنا قبل احنا داخلين قائدين حتى مال clan. يعني ما اريد نسولف لكم، ما كان عندنا هاي رومات وهاي السوالف قبل، بعدين طبت هاي الرومات من تالي وقت. كنا نلعب بيناتنا نتونس، ذكريات حلوة. يا كان يتذكر يعني هسه اللواعيب القديمة، اريدكم تعطوني رايكم وهنا بالتعليقات تكتبون لي من season ايش قد ولزمتوا اللعبة، من كنتوا تلعبون بالحاسبة وتلعبون ايبادات وتلفونات قبل هاي الزينة. هسه طبت هاي الايفونات وغيرها. تحياتي لكم، مشاهدة ممتعة ان شاء الله. هذا الفيديو حبيت انزله لكم من الذكريات، وحبيت اشوفكم لعبنا من كنا نلعب بالسيزونات السابقة، بالثاني والثالث والرابع والخامس. البارحة انا اسولف شغلة بالبث المباشر ويجيك واحد ويقول لك تلعب room تلعب room. حبي تعال انت قارني بمسألة، اعتبر نفسك مسألة رياضية، بس انا جاي اقارنك بمسألة بوبجي. اريدك تسولف لي من كنت تلعب ويا من، وكنت يا هو كان سندك وكان ضلعك قبل سابقا. واتمنى هذا الفيديو من نزلته لكم لا تجي تحكم وتقول لي كنت بوتات. صح احنا كنا بوتات، من طلع من بطن امه وصار لاعب؟ لا مستحيل، احنا لاعبين محترفين، وكنا يعني ما اقول لك ذيك الاخلاق، لا كنا هم نغلط وكنا، بس ما كنا نكفر مثلكم هسه. احنا لا، احنا نغلط قبل صح، كفران ما كانت عندنا صح، كنا نكسر قبل. من يتذكر اليوتيوبرين كانوا يكسرون الحاسبات، يكسرون الايبادات والتلفونات هواية. يعني انتم هسه لو تطبون باليوتيوب تكتبون ذكريات بوبجي قبل تعرفونها لو لا. اتمنى هذا الفيديو يظل يعني ذكرى من الذكريات اللي نزلتها، وان شاء الله تحياتي لكم ومشاهدة ممتعة حبايب قلبي. واتمنى ان العالم مرة ثانية وصلت لهم الرسالة، وبعد ما اريد اكرر بيها. تحياتي لكم. اهلاني وتن بالقاع ولا واحد.